السلام عليكم. أنا نبيل نشأت هتكلم مع حضراتكم عن كيفية الحد أو الإقلال أو تلافي الضوضاء أو التشويش اللي بيحصل في ملفات الصوت أو الفيديو اللي احنا بننتجها أو الدارسين بتوعنا بينتجوها. هتكلم وهركز على كيفية تلافي هذه الضوضاء بتغيير إعدادات لوحة التحكم، ومش هتكلم عن الضوضاء اللي لها مصادر خارجية. الخطوة الأولانية إن إحنا نروح للكنترول بانل، ومن الكنترول بانل ندور على الساوند ونختاره. هيظهر لنا دايلوج بوكس، نضغط على التاب اللي هو بتاع الريكوردينج. أول ما نضغط على التاب بتاع الريكوردينج هيتغير شكل الدايلوج بوكس شوية، وهيظهر لنا هنا الميكروفون. نتأكد إن إحنا ضاغطين على الميكروفون اللي هنستخدمه، لأن ممكن يكون فيه هنا اختيارات أخرى. وبعد كده نضغط على الزرار اللي اسمه بروبرتيز اللي هي الخصائص. بعد ما ضغطنا على البروبرتيز هيظهر لنا الدايلوج بوكس ده. نضغط على التاب بتاع ليسن، وبعد كده نيجي نبص للمنطقة دي، نتأكد ان listen to this device بيضة كده. لو كان في هنا علامة صح جواها نضغط عليها عشان نلغيها، علشان ترجع تاني بيضة وما هياش مختارة. المشكلة هنا ان احنا لو دي تشيك زي ما بيحصل كتير، وده المصدر الكبير قوي لوجود تشوش، ان الميكروفون اللي انا بسجل منه بيسمع السبيكر، فبيحصل التشوش اللي احنا بنحس بيه في الملفات. بعد كده بنتقل لليفلز. الليفلز المنطقة دي بتعلي أو بتخفض الصوت بتاع التسجيل زي ما أنت عايز بتاع الميكروفون، دي مش مشكلتنا. إنما هنا المنطقة دي هي مصدر خطير جدا للتشويش أثناء تسجيل الصوت. لو حركنا المؤشر ناحية دي الميكروفون بيقوى، انما بيعمل تشويش في التسجيل. علشان كده احسن ان احنا نرجع المؤشر للوضع اللي هو فيه هنا ده، ونتأكد ان هنا فيه 0 0. انا كده وصلت لغاية الخطوة دي، ممكن تقف عندها وتجرب. الخطوات اللي جاية هتكون اختيارية بعد ما تجرب وتتأكد ان انت وصلت لحل كويس. زي ما اتفقنا الخطوات دي اختيارية، ممكن ما تعملهاش. لو الصوت كويس عندك خلاص ممكن تروح للانهانسمنتس. في ناس بتفضل ان دي تبقى unchecked مش مختارة، وفي المنطقة دي في ناس بتفضل انها تكون unchecked مش مختارة، لان دي خاصة بالميكروفونات الستيريو، ودي انواع خاصة من الميكروفونات. والاتنين دولت ممكن نختارهم علشان دولت نظريا بيخفضوا من الضوضاء. بعد كده بتنقل للادفانسد لو حبيت، وعشان تريح نفسك هتختار ريستور ديفولتس وتضغط عليه. بعد كده بتضغط اوكي، هيظهر دايلوج بوكس. بعد كده هتضغط اوكي مرة تانية، وانا هتنقل للعملي. زي ما اتفقنا بنروح للكنترول بانل وبروح للساوند بختارها، بيظهر لي دايلوج بوكس. بضغط على الريكوردينج، هيظهر لي هنا ممكن يظهر حاجات كتيرة. بتأكد ان انا ضغطت على الميكروفون، هيبقى البروبرتيز اكتيفيتد. اضغط عليها هيظهر لي دايلوج بوكس جديد. اروح للليسن، ده هي واحدة من اخطر الحاجات. لو دي تشيك الكمبيوتر وانا بسجل هيسمع الصوت اللي خارج من السبيكر ويسجله، فلازم دي تبقى انتشيكد مش مختارة. بروح للليفلز، هنا بتحرك الصوت. لو حضراتكم هتلاحظوا ان انا صوتي وهو بيسجل بيقل وبيزيد، دي مش مشكلة، دي راجعة ليك انت. انما لاحظ بقى اللي هيحصل وانا بزود ده، وانا بتكلم هيحصل ضوضاء غريبة جدا. انما لو رجعت هترجع دي طبيعتها. اللي انا اقصده ان حضرتك بترجع ده لغاية الاخر في الميكروفون بوست، وهنا بيكون 0 0. الحاجات اللي جاية دي اختياري. في ناس بتفضل تجرب لو في مشكلة، في ناس بتفضل ان دي انتشيك. دي ملهاش لازمة لان دي خاصة بالميكروفونات الستيريو، و
تتنقل لو حبيت للادفانسد وتريح نفسك وتضغط على ريستور ديفولتس. بعد كده تضغط هنا اوكي، بعد كده تضغط هنا اوكي، ويبقى كده احنا تمام قوي.